نظاراتي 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 نظاراتي. مين بينادي؟ لا يما مين هادي؟ مالك؟ استنى استنى، مين انت؟ أنا فوفو. مين أنا؟ عم صابر. لا فوفو هيك عينيها كبار بتخوف. لا بخوفك عن جد فوفو؟ عم صابر. ايه فوفو فوفو. نعم. لا تخوفيني، كنت نايم بس. لا بخوفكاش، بس شوف شوف. حلو حلو، بجنن بجنن بجنن، بيضحك، خلي كل الولاد يضحكوا عليكي. لا ليش بضحك عليك؟ عشان ننبسط نضحك عليكي، انت تلبس هيك. ولا انا حطاهم عشان لازمني نظارات نظر. عشان اشوف منيح. ليش تشوفي سميح؟ انا بنادي لك اياه سميح. اشوف منيح، اشوف منيح. شوفي منيح؟ مين بدك تشوف يا فوفو؟ بضحكش اصلا. لا بضحك، عشان اقدر اشوف من بعيد. يا فوفو بضحك. بضحكش يا فوفو بضحك. طب طيب طلع طلع. ايش مكتوب هون على الحيط؟ فوفو. ايوه. نفس النظارة الدراسي هيك. عمو صابر بضحكش اصلا. ايه وينك سألتي؟ اقرا، بقول لك اقرا هون ايش مكتوب على الحيط. وين؟ هون على الحيط هاي. هذيك؟ يلا اقرا. مش شايف. مش شايف. صغار هيك قد الفسفوس قد النملة. طيب وانا شايفة عشان حاطة نظارات النظر، يعني يمكن كمان انت لازمك. تضحكش تضحكش علي، وقف هون. النضارة. ايش انا؟ لا يكون انا نضارة يصير يضحكوا علي بعدين البس نضارة، مش لابس نضارة يا ابو. مالك؟ ها؟ ايه جبت لك كمان الك نضارة؟ نضارة. يعني هلا اذا بلبسها بتشوف. بحطها على عيني بصير اشوف؟ بالضبط. اشوف. فوفو. شايف؟ ايه كيف واضح؟ صار كله اوضح صح؟ فوفو. نعم. ليش النضارة هاي؟ النضارة هاي نضارة سحر. نظر. شو سحر هذا؟ نضارة نظر. نضارة نظر؟ ايوه. يعني ايش منيح ولا مش منيح؟ كل واحد، في ناس لازمهم نظارات وفي مش لازمهم نظارات، كل واحد وكيف هو. إذا أنت لازمك نظارات، منيح تحط نظارات أكيد. ولا شو؟ عشان تشوف أحسن. هي الأولاد صح؟ هلا شفيت. مرحبا، كيف أخباركم؟ وين راحوا؟ خليكم. أنت حط النظارة. حط النظارة. واو فوفو. نعم. انا وياك نفس الشيء. ولا ما حدا يضحك على النظارة، ايش يعني؟ بينفع واحد يحط نظارات؟ وحلو واحد يحط نظارات اصلا. اصلا في اسود وفي الوان كمان. ولا لا لا بنفع نحن. مرجحيني يا فوفو، مرجحيني. يلا ايوه ايوه عشان كبرت وصرت احط نظارة. بابا جاب لي نظارة، قصدي فوفو جابت لي نظارة وهي بتاكل خيارة وانا باكل بطيخة. من خيارة وبطيخة مين؟ هي هذيك. طيب يلا تمرجح. يلا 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 مرجح لحالك. شايفكم شايفكم فوفو. راحت شفتها، هي راحت جنبك عشان حاطط نظارة. يا سلام يا سلام على النظارة. أنا عمو صابر، أنا ولد صغير، الأطفال بيحبوني كتير كتير.